اللي سمعنا الفيديوهات اللي نزلت اليومين اللي فاتوا دول، والحقيقة بتدونا دافع جامد إن إحنا نكمل إن شاء الله. نحاول على قد ما نقدر نعرف الناس عربيتها ونحاول ندي إفادة كده للناس عشان ما يضحكش عليها بإذن الله. الموضوع بتاع النهاردة اللي هنتكلم فيه موضوع الصيانة. مفهوم الصيانة عامة اللي الناس كتير مش واخدة بالها منه. ده اللي هنتكلم عليه النهاردة. يعني ايه ايجابية ان انت تعمل صيانة على عربيتك وهيعود عليك بايه. هو ده اللي ان شاء الله هنتكلم فيه النهاردة. تابعونا. اول حاجة هنتكلم فيها ايه هي الصيانة وليه اعمل صيانة على عربيتي. الحقيقة هي تعتبر صيانة وقائية. انت بتحاول تلحق المشكلة قبل ما تبتدي، عشان كده لازم تعمل صيانة. تاني حاجة انت بتحافظ على الاجزاء الداخلية للعربية من التلف. عشان كده انت بتبص عليها كل فترة، لو في حاجة فيها مشكلة ولا حاجة بتغيرها او بتصلحها تقدر تحافظ على الاجزاء الداخلية للعربية. تالت حاجة ودي برضو نقطة مهمة ناس كتير ما بتاخدش بالها منها، ان انت لما بتيجي تبيع العربية ما بتجيبش ثمنها. العربية بتبقى متهانة، موتورها فيه شغل، عفشتها فيها شغل. انت ما بتعرفش تكسب من ورا العربية وما بتعرفش تقيم عربيتك مظبوط، لان العربية بتبقى محتاجة شغل كتير. فدي نقط مهمة نخلي بالنا منها. تاني حاجة نتكلم فيها بنود الصيانة ايه. الحقيقة احنا عندنا بنود ثابتة وبنود متغيرة. البنود الثابتة معانا هو التغيير بتاع الزيت والفلتر اللي حضرتك بتعمله كل فترة. تبتدي حضرتك تربط عفشة، تبص على اتيال الفرامل، تراجع الشتيل اللي ورا، تراجع حالة الكاوتش، تراجع مستويات الزيوت والمية في العربية، تراجع مستويات النور، فلتر التكييف. تبتدي تشيك على عربيتك كلها ان لا قدر الله ما تتعرضش لاي مشكله وانت ماشي على الطريق. الحاجه اللي معانا بعد كده البنود المتغيره. البنود المتغيره زي البوجيهات، فلتر الهواء، فلتر البنزين، ميه الريداتير، السير، البليه بتاعت السير، زيت الفتيس والفلتر. الحاجات دي متغيره من وقت للتاني. يعني احنا عندنا البوجيهات يعني في اغلبيه العربيات بتقعد 20000 كيلو. في عربيات تانية بوجيهاتها بتمشي 80. بنود الصيانة لازم ترجع فيها للشركة المصنعة للعربية وللتوكيل بتاع العربية. حاجة ليك عشان تحافظ على العربية بتاعتك، في حاجتين مهمين لازم تشيك عليهم دايما انت بنفسك: المية بتاعت الريداتير والزيت بتاع الموتور. دول انت تقريبا كل 3-4 ايام لازم تقيس المستويات بتاعتهم وتظبطها، عشان انت ما تتعرضش لاي مشكلة وانت ماشي. دول حاجتين مهمين جدا لازم ناخد بالنا. تمام كده احنا حلقتنا النهارده خلصت. ان شاء الله الفتره اللي جايه دي هنتكلم مع بعض في بنود الصيانه المتغيره دي، كل حاجه بتتغير امتى وبتتغير ليه ووظائفها ايه في العربيه. ان شاء الله طبعا في الحلقات اللي جايه هتعجبكم. ولو عندك اي استفسار قول لنا في الكومنتات، وان شاء الله نجاوب عليك ونشوفكم على خير باذن الله.